السلام عليكم. المهم اخويا، راك شتي اللي شفتو، اللي صورتو هنايا، وشفتو كيفاش دايرة القضيه. قبل ما تدخلوا مع هذا الباب، شفتو كل الباب كي داير، يعني ما كاين لا قفل لا والو، لا باب صحيح لا والو. المهم هذيك كيعتبر اهانه للناس ديال هاد الدوار هادو. المهم جاو الناس حفروا وتعداو على قبر، تعداو على قبر وتعداو على الناس اللي كيجيو لهنايا. المهم هادشي اخويا خاصو شي هو الاول، خص هاد الناس اللي مكلفين بهادشي، اللي مكلفين بهاد الزاوية هادي وهاد الدار، حتى هو يديروا ليه شي عساس ولا يديروا ليه شي واحد يكون يتقابل، يكون مقابلو صحيح، ماشي غير عساس للزاويه، يكون عساس حتى لهاد الضريح هذا. هاد الضريح هذا راه خويا راه قبر. هاد الضريح كيقولوا سيدي بولفضيل، شتو كيتباع سيدي بولفضيل، يعني كيقولوا الناس ولي صالح. واش الولي صالح اخويا يديروا ليه الناس بحال هاد الحالة اللي كتشوف دابا؟ المهم انت قبر وحفروا تحت منه، راه اهانه هذه للناس خويا. داروا هاد الشيء تقريبا مع 3 ديال الليل، يعني كانوا هاد الزاوية هذه دابا اللي تتشوف كانوا ناس سهرانين، كيجيو الناس كانوا سهرانين فيها، سهروا يعني حتى 3. المهم من 3 بدات الخدمة، 3 ديال العشي ديال الصباح بكري، المهم قريب الصباح. المهم بدات الخدمة، حفروا هادشي اللي كتشوف، المهم وهزوا داكشي اللي غيهزوا. يعني ثاني في الخطرة هذه، ماشي الاولى هذه، الثانية في الخطرات هذه، يعني الله ربما يجيو عاوتاني. يعني كنصح انا من الناس اللي مسؤولين واللي مكلفين بهذا الشيء، هذا الضريح هذا اللي كتشوف، يديروا لي اخويا عساس، يديروا لي عساس يقابل هذا الشيء. الاول اش نقول لك، دا 2010 تهز، ودابا راه المهم 2023، دابا ضرب عاوتاني واحد 5 سنين اخرى ولا 10 سنين اخرى، حسب عاوتاني هذا الشيء يتقلب، غيوقع عاوتاني نفس الشيء اللي كتشوف. اما الا ما كان عساس ما كاين والو، راه هادشي اللي غادي تبقى تشوف دائما. هو المسؤولين اول حاجة بعدا هي خصها بعدا هذا القبر هذا خصو يتقاد، يعني يرجع كما كان ويتصلح هادشي اللي غيتصلح. وهاد الضريح هذا خصو يكون ليه قفل ويكون ليه باب ويتسد.